السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. في هذا الفيديو هذا غنديروا واحد ليكزام الميكانيك دو بوين سيكسيون راتراباج ديال 2017 لونيفرسيتي ديال ابن زهور اكادير. مزيان، هذا ليكزام هذا ديال ساعه ونص. على بركه الله غنبداو. سوا واحد الريفيرونسيال R0 O X0 Y0 Z0 ان ريفيرونسيال ابسولي، يعني عباره عن واحد لو ريفيرونسيال ابسولي سيبوز غاليليان. فاش كنهضروا بانه سيبوز غاليليان يعني لو فورس دو كوريوليس او لو فورس دي رونتريلمون ما كاينينش، بينما الا كان نو غاليليان كيكونوا. اتونسيون في هذه الملاحظه هذه. دو واحد لا باز اورتونورمي ديريكت اي 0 جي 0 ك 0 اس اي ان سيركل سونتر ا، يعني اس هي واحد السيركل سونتر ا. نشوفوا الشكل اللي عندنا هنايا، ها هو الريفيرونسيال ابسولي x0 y0 z0 وعندنا اس هي السيركل، يعني التسميه ديال السيركل اس. مزيان، دو غايون ا، يعني هاد الغايون اللي عندنا هنايا سميتو ا. tel que la position de centre Antony définie par OA هي H لت K0، يعني OA هي H لت، يعني OA هي H لت. وفاش نقولوا H لت يعني ديبون دو طون، هما اصلا قالوا علينا هنايا H dépend de temps. Le plan de cercle parallèle à I0 G0 allié à un cercle S une référentielle R0 R هو A X Y Z0 référentiel relatif، يعني قال لك بلي كاين عندنا واحد البلان اللي هو A X Y. مال هذا البلان هذا هو لي مع السيركل مرتبط معه، بالتالي هو عباره عن واحد الريفيرونسيال ريلاتيف. مزيان، دو لا باز اورتونورمي ديريكت اي جي ك 0، يعني ك 0 مشترك بيناتهم. لو روبير R se dit de R0 par la rotation de l'axe AX l'axe OZ، يعني هاد الريفيرونسيال R كيدور على لاكس R0، زعما كيدور على الروبير R0 في لاكس OZ وفي لونغل اش في لونغل في دي تي، بحيث ان في هي الزاويه اللي كاينه ما بين اي 0 و اي. يعني جينا هنايا ها هي في هي الزاويه اللي كاينه بين اي 0، ها هي اي 0 هنايا درنا البروجيكسيون، يعني طلعنا درنا واحد الترانسلاسيون الاكس 0 هنايا غتولي هنا هي اكس 0 وهذه هي اي، دونك في هي الزاويه اللي بيناتهم. مزيان، نكملوا. سوا ان بال اونتونومي ا لو بوين ام، واحد لو بوين ماتيريال ام دو لا ماس ام سو ديبوند sur la cercle S qui on repère par l'angle θ t بين اي و يو. هناش قالوا لك بلي في هاد النقطه هذه، في هاد البوين ام اللي كتنتمي لهاد السيركل، شتي فين كاين عندها اش، كاين عندها واحد الروبير اللي هو اي 0 اي و لي مع البوين ام اللي عندها واحد لا ماس ام صغيره. مزيان، وكاين عندنا الزاويه اللي كاينه بين هاد اي و يو هي تيتا. ها هي هنايا الزاويه اللي كاينه بين اي و اي هي تيتا. هاش كيعني بلي هاد الريفيرونسيال هذا اللي مرتبط بالنقطه ام ما هو اش كيدور على الريفيرونسيال اللي مرتبط بهاد الدائره كلها بواحد الزاويه تيتا دو تي. مزيان، نكملوا. اي هي اش هي لو فيكتور انيتير. فاش كنهضروا على ان فيكتور انيتير ديريكتومون لا نورم ديال هذيك اي ايكال 1. فيكتور انيتير لا نورم ايكال 1 دو ام، يعني سونتر ديال السيركل و لو بوين ام، و في حتى هي فيكتور انيتير ديفيني بار ان في ايكال اش ايكال ك فيكتوريال اي. فاش كتشوفوا هذا التعبير هذا ديريكتومون غتقولوا بلي راه اي في ك هو واحد لا باز اورتونورمي ديريكت.
واش غيبان لي زدو كملتو toute l'expérience vectorielle doit être exprimée dans la base UVK. يعني اي حاجه غتخرجها في هاد ليكزام هذا كيما بغات تكون خصها تكون بدلالات يو في وك. فاش كنكتبوا بحال هكا يعني هو عباره عن واحد لا باز اورتونومي ديالك. دونك انت الا جاب الله حسبتي فيتاس وكتبت حسبتها ب اكس مثلا ب اي 0 جي 0 او لا حسبتها ب اي وجي غتكون غلط. علاش؟ حيتاش هما طلبوا منك ان التعبير ديالهم خصهم يكون اون فونكسيون اي في او كا. بالتالي اتونسيون في ليكزام تركزوا اشنو طالبين منكم باش ما تجي تحسبوا في الاخر والو. لي كيسيون 1 يليك هنايا exprimer les vitesses relatives ou les vitesses de l'entraînement ديال m en déduire la vitesse absolue de m. مزيان يعني حنايا غنشوفوا البروبليم ونشوفوا واش عندنا قلق. البروبليم يعني نديرو اشنو هما لي دوني اللي عندنا في البروبليم. نشوف واش واضح دروك. نجي بروبليم اول حاجه كاين عندنا الريفيرونسيال ار 0 اللي هو اي او اي 0 جي 0 كا 0. هذا اشنا هو ان ريفيرونسيال ولا بلا ريفيرونسيال واحد لو روبير. شنو هو الفرق ما بين ريفيرونسيال و روبير؟ الريفيرونسيال كيدخل فيه روبير ديال لو طون، بينما الروبير هو متعلق بالمكان ببوزيسيون. بالتالي فاش كنقول لك انا ريفيرونسيال دونك كنقصد حتى لو طون. ولكن علاش حنايا ما كنقولوا بحال كتبنا ريفيرونسيال بحال كتبنا روبير؟ باسكو حنا في الميكانيك هنايا ما كندرسوش الزمن كيبقى ثابت، حيت حنا كنهضروا على الفيتاس اللي هي اقل من سرعه الضوء. هادي كمعلوم. كاين عندنا الريفيرونسيال ار واللي عندنا هو ا اي جي كا. هذا يعني هذا هو لا باز ديالو. هي عباره عن اش هو ان روبير relatif. وكاين عندنا داك لا باز اللي قالوا لنا نخدموا فيه هو اي في كا 0. طبعا حتى هنا 0 حيتاش كا ثابت فيهم كاملين. نسموه حنا ار بريم. هو اش اي ان. ممكن مثلا الا كان شي واحد كيسال شنو هو لاكس ديال شنو هو لوريجين ديالو، هو ام. لوريجين ديالو هو ام. دونك هذا لوريجين ديالو هو ام. و ان باز دو بروجيسيون. يعني جينا حنا كنرسمو غتكون عندنا واحد الدائره، هذه هي سيركل اس. كاين عندنا هنايا كا 0 وهذه هي ا. كاين عندنا مثلا هذه هي البوين ام. دونك هنايا غتكون عندنا فيكتور اي، وهنا غيكون عندنا لي بومبونديكولار عليها هي في. كاين اللي فاش غيشوف هكا بتبان ليه هاد في هادي اللي هنايا هي وكا راه باغاليل. لا، راه هادي على البلون وكا هكا داير، يعني كا واقف عليها يعني هكا داير، يعني ماشي باغاليل. دونك هذا لازم باش نوضح. كاين عندكم لا غايون هو ا، وكاين عندنا هنايا اي بالشكل. الا شفتوا الشكل ها هو ها اي. كاين هنا الزاويه اللي بيناتهم واللي هي بيتا. مزيان. حنا غنشوفوا شنو هي الفيكتور دو بوزيسيون. يعني باش نحسبوا باش نحسبوا الفيتاس ونحسبوا لاكسيليراسيون الى اخره، خصنا ضروري الفيكتور دو بوزيسيون. يعني اول حاجه خصها تكون عندنا هي الفيكتور لا لو فيكتور دو بوزيسيون.
ام. مزيان. هنا او ام. شنو هي او ام؟ او ام نديرو علاقة شر هي او ا بلس ا ام. اشنا هي او ا؟ او ا هي او ا راه قالوا لنا ديجا في التمرين في توالينا في المعطيات. او ا هي اش؟ او ا هي اش لي تي كا زيرو. مزيان. وشنا هي ا ام؟ ا ام شوفوا واش عطاوها لنا هي حتى هي ا ام هي اش؟ ا ام الا جينا نشوفوا من الشكل هي ا والفيكتور لي يعني الغايون ا والفيكتور اللي موجهه اللي هي اي. دونك ديريكتومون هنايا اش غيولي لنا هو اش لي تي كا زيرو بلس ا اي. يعني انا فاش كندير لي تي فاش كندير الديريفي دونك هنايا اش كيولي لنا هاد اش هذا حيتاش هو اون فونكسيون دو تي كيقبل يعني كنديرو اش بوين. بينما هنا لا ا فيكس الغايون فيكس دونك هنايا فاش غنديرو لها يعني ما غاديش غيكون كيساوي زيرو. مزيان. دونك حنا غنشوفو شنو هو الكيستيون الاول اللي قال لنا الفيتاس ريلاتيف والفيتاس دو لونطرينمون ونجدوير لا فيتاس دا ابسولو. مزيان. دونك يعني هنايا اون اكسبريمي لي فيتاس relative entraînement absolu ندوير الفيتاس absolu. مزيان. فيتاس relative ديال ام. شنو هي الفيتاس relative؟ هي اش؟ هي الديريفي. شنو هو الغوبير ريلاتيف؟ هو هذا. دونك الفيتاس ريلاتيف غتكون متعلقه بهذا الغوبير. شنو هو لوريجين ديالو؟ هو ا. دونك هي ا ام sur t de t par rapport au repère relatif واللي هو r. وعندنا ا ام شنو هي ا u. دونك هي الديريفي ديال ا u sur t de t par rapport à r. اش كتساوي هادي؟ ا عباره عن كونستانت دونك الديريفي ديالها زيرو يعني هنا بيبقى عندنا هنايا عاوتاني هادي غتبقى ا في الديريفي ديال اش في الديريفي ديال u sur d de t par rapport à r. وشنا هي الديريفي ديال u sur d de t par rapport à r؟ دونك الديريفي ديال u sur d de t par rapport à r هي اوميغا ديال r بريم par rapport à r فيكتوريال u. مزيان. وشنا هي اوميغا ديال r بريم par rapport à i؟ هنا غنسولو دابا السؤال الزاويه اللي كيدور بها ار بريم على ار. اشنا هي الزاويه اللي كيدور بها ار بريم على ار؟ الزاويه اللي كيدور بها ار بريم على ار هي تيتا. دونك وشنا هو لاكس اللي كتدور عليه؟ هو كا، هو اللي معه. دونك هنا غيقول لنا هي اش؟ هي تيتا بوين كا زيرو فيكتوريال اي. دونك كازيرو فيكتوريال اي مادام ان قلنا بلي راه عباره عن واحد لا باز اورتونومي ديريكت دونك يعني ان اي كتمشي عند في و في كتمشي عند كا. دونك كا فيكتوريال اي غيعطينا في يعني تيتا بوين في. هنايا ديريكتومون يعني غيولي لنا دونك فيتاس ريلاتيف ديال ام. شناهي فيتاس ريلاتيف ديال ام؟ ما هي الا ا تيتا بوين في. ننصحكم بواحد النصيحه مهمه خص الانسان يديرها فاش غتكونوا كتخدموا بحال هكا. خدموا مثلا دونك انا لقيت الفيتاس ريلاتيف دونك غنجي هنا غنكتب هذيك الفيتاس اللي لقيت في ديال ام سور دي هي اش؟ هي ا تيتا بوين في. البوزيسيون ديال ام هو اش؟ هو اش لي تي كا زيرو بلس ا يو. بلي مثلا ا او هي اش؟ هي اش لي تي كا زيرو.
وباللي ا ام هي اش هي ا يو. يعني نكتب هاد المعلومات هادو كلشي نحطهم قدامي، يعني بقاو نحط اي حاجه حسبتها ولا اي حاجه لقيتها، سيرتو في الموديل ديال الميكانيك دو بوين اولا الموديل ديال الميكانيك بصفه عامه، خصك اي حاجه لقيتيها حطها في الورقه الوسخ، حيتاش باش ما يبقاو يتخربقوا عليك العلاقه، حيتاش كتحتاج ليهم. مزيان نرجعوا فين كنا. دابا غنحددوا الفيتاس دو لونطريمون في ديال او. شنو هي الفيتاس دو لونطريمون؟ هي الفيتاس ديال لوريجين، فيتاس ابسولي ديال لوريجين ريفيرونسيال اللي هو ا ياك بلس اوميغا ديال روبير ريفيرونسيال على روبير ابسولي فيكتوريال لوريجين لوريجين ديال الغولاتيف في البوان ام. يعني هذا ديفينيسيون باغ لو كور، يعني اللي ما عرف منين جبت هاد القاعده رجع للكور، شرحنا هادشي ديجا. المهم هذا الكور. يعني اشنا هي في نحسبوا الفيتاس ابسولي ديال ا. دونك الفيتاس ابسولي ديال ا هي ديريفي ديال او ا سير دي دو تي بارابور ا ار. ديريكتومون غادي نشوف شنو هي او ا. هي او ا هي اش دي تي كا، دونك هي ديريفي سور دي دو تي ديال اش دي تي من كا زيرو، مادام ان كا زيرو فيكس في ار. هنا عفوا ار زيرو، حيت حنا كنهضروا على ابسولي، دونك ابسولي غنديرو بارابور ار زيرو، كنا كنهضروا على ريلاتيف غنديرو ار. دونك هنا اتونسيون هنا ار زيرو، دونك هنايا كا زيرو فيكس في ار زيرو يعني ايكالا زيرو ايكالا. دونك هنايا غيبقى عندنا اش لي تي، يعني اش بوان لي تي كا زيرو، يعني في كتبوها الفيتاس ابسولي ديال ا هي اش بوان لي تي كا زيرو. مزيان دروكا غنشوفو نخليها نجيبو حنا واحد الفاي. دابا حسبنا في ديال الابسولي ديال ا، نحددو اشنا هي اوميغا. شنو هي اوميغا ديال ار بارابور ار زيرو؟ شنو هي يعني شنو هي دابا فاش غنسول على اوميغا؟ كاينه هنا واحد الطريقه ديجا فايت لنا عرفناها، هو فاش شنو هي نوريها لكم ندير لكم كتذكير. مثلا انا كنت ما عرفتش كيفاش نحدد اوميغا ديال ار بارابور ار زيرو. في هذه الحاله شنو هي كنديرو؟ هي ناقص واحد سور دو. اشنا هو لا باز ديال ديال الغوبير، عفوا لا باز ديال الغوبير ريفيرونسيال هو اش؟ هو اي جي كا زيرو. دونك هي اش؟ هي ديريفي ديال اي سير دي دو تي بارابور ار فيكتوريال اي بلس ديريفي ديال جي سير دي دو تي فيكتوريال جي بلس ديريفي ديال كا زيرو سور دي دو تي بارابور ار. طبعا هنايا ار زيرو يعني ار ابسولي يعني فيكتوريال كا زيرو. هذا هي كتذكير. يعني ممكن دابا الناس نتجاهل من الشكل، ولكن انا كان دابا كنهضر مع الناس اللي كيكونوا في الاكزام كيكونوا متوترين ما عارف كيفاش يخرجها. دابا انا غنوريك القاعده اللي غتطلعك فيها ديما، يعني ما غاديش تخربق، غتعرف. دونك هي اشنا هي اي زيرو جي زيرو اي هنايا يجي هي ناقص واحد سور دو. هي في باش كيدور الزاويه باش كيدور ار على ار زيرو. هي الزاويه باش كيدور ار على ار زيرو غنجي نشوفو هنا في الشكل. ها هي في بوين، غتكون عندنا هي في بوين. هذه هي في بوين، هذه في بوين جي فيكتوريال اي. شنو هي جي فيكتوريال اي؟ جي فيكتوريال اي يعني جي نمشي لعند اي غتعطينا موان كا، دونك هنا غيكون عندنا موان كا زيرو.
هذه شنو هي جي؟ شنو هي موان اي، هذه هي موان في بوان اي، اي فيكتوريال جي غادي شنو هي كا. دونك كا زيرو عفوا ما كيبانش. هنا قلنا بلي جي بارابور جي فيكتوريال، المهم جي بارابور تي هي في بوان اي موان في بوان اي. هنايا كا حيتاش اي فيكتوريال جي كتعطينا كا. دونك كا عاوتاني سور دي دو تي بارابور ار زيرو ايكالا زيرو باسكو ان كا فيكس في ار زيرو. دونك هنا اش غيعطينا هادشي؟ غيعطينا 1 سور 2 موان 2 في بوان كا. دونك هاد موان 2 مع موان 2 غتمشي غيبقى عندنا اوميغا ديال ار بارابور ار هي اش بارابور ار زيرو عفوا هي في بوان كا. يعني ممكن تستنتجوا هاد الجواب بهاد الطريقه، او اللي ما كنتوش فاهمينها ولا مازال ما ضبطينها انا كتدكير وريت لكم كيفاش، ولكن اذا كنتوش تقدروا تلاحظوها مباشره من الشكل. يعني غنجي لهنايا غنشوف شنو هي الزاويه اللي كيدور بها ار كما قلنا. شنو هي الزاويه اللي كيدور بها ار ابسولي على ار اشنو هي الزاويه عفوا باش كيدور ار غولاتيف على ار ابسولي؟ هي في بوان، هي ما بين ار ابسولي هي في بوان في. دونك غندورو حنايا بلي في بوان وشنو هو لاكس اللي مشترك بيناتهم هو كا. هو لاكس اللي بيناتهم هو كا، فين ما هي كا هو لاكس المشترك بيناتهم. دونك غتكون هنا هي في بوان كا مباشره من الشكل. دونك هادشي كلشي غنرجعو اشنو كنا كنقلبو على لي فيتاس دون لونطريلمون ديال ام، واللي قلنا شحال كتساوي هي الفيتاس ابسولي ديال ا ديال لوريجين ريلاتيف بلس اوميغا ديال ار بارابور ار زيرو فيكتوريال ا ام. وشنا هي ا ام؟ ا ام هي ا يو. دونك هنايا هادي عددنا هي اش بوان دي تي بلس هادي عفوا هنا كا بلس اوميغا عندنا في بوان كا دونك في بوان كا زيرو عفوا فيكتوريال ا يو كا فيكتوريال يو هي في. يعني هنا غادي تجينا اش بوان كا زيرو بلس ا في بوان في. دونك هذه هي اش هذه هي الفيتاس دو لونطريلمون. فيتاس دو لونطريلمون هي هذه. المهم هذه هي الفيتاس دو لونطريلمون. باش ما نتوفو نعاودو ثاني نحتاجو غنكتبوها هنايا في هاد الورقه. فيتاس دو لونطريلمون في ديال ام هي اش هي اش بوان لي تي كا زيرو بلس ا في بوان في. هنايا غنبو نحددو دابا ديدوير الفيتاس ابسولي. définition par les courbes. دو كور يعني حنا اش كنعرفو في الكور؟ كنعرفو بلي الفيتاس ابسولي ديال ام ما هي الا الفيتاس غولاتيف ديال ام بلس الفيتاس دو لونطريلمون ديال ام. نجيبو علاش قلت لكم زوين الانسان يكتب اي حاجه لقيتيها في الميكانيك دو بوان جيب كتبها في الورقه الوسخ، حيت بهاد الطريقه انت غتجبد. هنا عندك ها هي الفيتاس غولاتيف وها هي الفيتاس غولاتيف عفوا هاجي مثلا ها هي الفيتاس غولاتيف وها هي الفيتاس دو لونطريلمون. نجمعو نقدر نعمل بفي هنايا وبا. دونك اذا فيتاس ابسولي ديال ام هي
A عامل تيتا بوان بلس في بوان في بلس اش بوان لي تي كازيرو. مزيان. دونك غنمشيو سالينا مع السؤال الاول. هنايا هادي هي الفيتاس ابسولي، نكتبوها الفيتاس ابسولي. هي ا تيتا بوان بلس في بوان في بلس اش بوان لي تي كا زيرو. مزيان. دونك حنايا كتبنا الفيتاس. دونك نشوفو لي كيسيون دو. الكيسيون دو قال لنا هنايا، قالك ليكسبيريونس ديال لاكسيليراسيون ريلاتيف و لاكسيليراسيون دو لونتريلمون l'accélération Coriolis de m et en déduire l'accélération absolue de m. مزيان. يعني حنا خصنا نحددو لا فيتاس دو لاكسيليراسيون ريلاتيف و لاكسيليراسيون دو لونتريلمون كوريوليس و نستنتجو لاكسيليراسيون ابسولي. يعني اول حاجه غنشوفوها يعني كيسيون دو. هنايا بغينا on exprime l'expérience de accélération relative dans l'entraînement Coriolis. ونستنتجو طبعا الفيتاس دون ابسولي. اول حاجه هي اش خصنا نشوفو نحددو الفيتاس ريلاتيف عفوا الاكسيليراسيون ريلاتيف. اكسيليراسيون ريلاتيف شنو هو لاكسيليراسيون ريلاتيف؟ لاكسيليراسيون ريلاتيف بكل بساطه هو اش هو الديريفي ديال الفيتاس ريلاتيف دو ام سور دي دو تي في الغوبير ريلاتيف بارابور الغوبير ريلاتيف. اتونسيون الاغلبيه اكثر حاجه كتغلطوا فيها هي بارابور اش. الا كنتي كتهضر على اي حاجه ريلاتيف سواء الفيتاس ريلاتيف سواء لاكسيليراسيون ريلاتيف كتهضر على لوريجين ريلاتيف. يعني لوريجين اللي غتاخذ ريلاتيف يعني ماشي دير بحال مثلا كاين شي واحد فاش بغى يجي يحسب الفيتاس هو ما يدير غيدير لك او بالتالي غلط. شوف هنايا عندك هنايا لوريجين ريلاتيف ماشي هو لوريجين في هذه الحاله ماشي هو لوريجين ابسولي. بالتالي انت الا جيتي درتي او غيكون عندك وشي غلط. هنايا لوريجين اللي عندك هو ا. هذا اول حاجه. ثاني حاجه باش كنقول لك انا ريلاتيف دونك بارابور ا اللي هو الغوبير ريلاتيف. بينما الا جا الله قالت لك ابسولي او لا غتكتب ليا ارزو حيتاش هو عباره عن اش هو عباره عن واحد الغوبير ابسولي يعني على حسب اش عطاوكم. دونك الانسان يركز مزيان. راه كتغلطوا فشي امور اللي هما حنا هادشي راه زدنا وغلطنا فيه ما بغيناكمش تحمس الاغلاط. سيغ دي دو تي ها غنرجع الورقه ديالي فين هي الفيتاس ريلاتيف. ها هي الفيتاس ريلاتيف. شتي قلت لكم اي حاجه حسبتوها كتبوها هذا هو السبب. هي اش هي ا تيتا بوين في واش هادشي بارابور ا ا فيكس دونك ما غتغير. تيتا لا دونك غتكون هنا هي تيتا بوين ا المهم ا تيتا بوين في بلس اش بلس عاوتاني ا تيتا بوين دي ديال في سور دي دو تي بارابور راه في هادي بارابور ار. دونك اشنا هي الفيتاس عفوا شنو هي دابا بالنسبه في ديريفي ديال عندنا دي ديال في سور دي دو تي بارابور ار هي اش هي اوميغا ديال ار بريم بارابور ار فيكتوريال في نفس الطريقه اللي كنا درنا. وهذه هي تيتا بوين كا زيرو يعني باش كيدور اي بريم ار بريم على ار هي تيتا بوين. وشنو هو لاكس اللي كيبقى ثابت هو كا يعني طبقوا نفس القاعده فيكتوريال في. كا فيكتوريال في هي موان تيتا بوين
I. Moins θ point I. Donc, l'accélération relative de M, il a A, θ point V, plus, plus, moins A, θ point au carré, U. Donc, l'accélération relative. L'accélération relative ديال M هو اش هو A θ de point V يعني عملنا ب A moins θ point au carré I باينة. دونك حنايا حسبنا l'accélération relative. نشوفو l'accélération حسبنا l'accélération relative. دوكا خصنا نشوفو l'accélération de l'entraînement ولا وي نحسبو l'accélération de l'entraînement لا كوريوليس باش ما بديتي نحسبو l'accélération de l'entraînement. accélération de l'entraînement. او ديال ام مزيان. خصكم تركزوا مزيان على الديفينيسيون ديالو. اشنا هو l'accélération de l'entraînement. l'accélération on a l'accélération de l'entraînement هو اش هو l'accélération absolue ديال اش ديال l'origine relative. يعني ça dépend شنو هو l'origine relative. يعني خصك على حسب التمرين l'origine relative عندنا في هذه الحاله هو a plus h plus dérivé sur d de t ديال oméga ديال le repère relatif par rapport au repère absolu par rapport que chercher r 0 par rapport à r0 vectoriel a qui est l'origine ديال repère relatif m le point plus oméga ديال h عاوتاني ديال r par rapport à r0 vectoriel oméga ديال r par rapport à r0 vectoriel a m. هذه هي هادشي اللي قرينا في الكود. دونك حنا غنجيو نحسبوا اول حاجه عندنا هو هذا l'accélération absolue ديال a. accélération absolue ديال a هو اش هو dérivé ديال vitesse absolue ديال a sur d de t par rapport à r. نشوفوا حنايا واش حسبنا الفيتاس ابسولي ديال a. كنجي هنايا ها هي الفيتاس ابسولي ديال a حسبناها ديجا وعطاتنا هي h بوين ها هي h بوين ك. دونك هنايا غنجي ندير هي اش هي dérivé sur d de t ديال h بوين لي t ك 0 بارابور ا h. هنا فاش كنهضروا على ابسولي دونك حنا بارابور ا r 0 حيت قلنا ابسولي وكان قلنا ريلاتيف وكان قلنا بارابور ا r. اتونسيون دونك هنايا اش غيكون عندنا هو h دو بوين لي تي حيتاش ان تي انديبوند دو طون وعندنا ك فيكس في ار 0 دونك غيبقى كيما هو. يعني الا درنا لي ديريفي ديالو غيكون ايكال 0 دونك غيكون عندنا الفيتاس ابسولي ديال ا هي اش دو بوين ك 0 وهي l'accélération absolue ديال ا هي اش دو بوين لي تي ك 0. دابا سالينا مع هاد البارتي نشوفوا هاد البارتي هادي يعني غنقولوا aussi dérivé ديال اوميغا ديال r par rapport à r0 sur d de t que chercher par rapport à r0 vectoriel am. شنو هي هادي هي الديريفي ديال اش الديريفي ديال في بوين ك0 sur d de t par rapport à r0 vectoriel شنو هي a m هي a u. دونك هادشي اش غيعطينا هي هادي في دو بوين
الديريفي ديال كا في ار هي 0. دونك غيكون هنا هو كا 0 هنايا فيكتوريال ا اي، وهنا كا فيكتوريال اي هي في. حيتاش حنا كنهضروا على واحد لوغوبير ديريكت. كيفاش غنحسبوا روبير ديريكت؟ يعني اي كتمشي عند في كتمشي عند كا 0. دونك اشنا هي كا 0 في اي، كا 0 في اي كتعطينا في. يعني انت كنتي تلفان ديما رسم هاد الدائره وحسب. يعني هادي ضروري ديرها، كتب يعني على حسب انت ممكن كاع ما تحتاج باقي ديرها، ولكن الا كنتي محرم مبتدئ من الاحسن تبقى غادي خشيبه. يعني غتكتب بحال هكا، يا اما جي مثلا اي جي كا 0 مثلا، او لا اي غوبير كيما بغا يكون. المهم هو يكون هذاك الغوبير ديريكت. الا كان هذاك الغوبير ديريكت هاد الغولاسيون كتبقى صالحه. يعني اي في في فيكتوريال في كتعطينا كا 0، كا 0 فيكتوريال في كيعطينا موان اي، والى اخره. يعني كتمشي على حسب الفلاش فين غادي. هنايا شنو هو؟ هنايا هي ا في دو بوين، ا في دو بوين. هنايا كا قلنا في اي هي في. مزيان. كاين عندنا فينالمون بقات لينا هاد البارتي هادي. فينالمون بقات لينا هاد البارتي. دونك يعني فينالمون هنا اوميغا ديال ار بارابور ا ار 0 فيكتوريال اوميغا ديال ار بارابور ا ار 0 فيكتوريال ا ام. انا راه نسيت الاقواس، ولكن هنا راه كاينين الاقواس، راه كاينين هنا. دونك هذه اشنا هي اش هي في بوين كا 0 فيكتوريال في بوين كا 0 فيكتوريال ا اي. دونك هذه شنو هي؟ هذه غادي تعطينا ديريكتومون، غادي تعطينا ا في بوين في، و كا فيكتوريال في هي موان اي. دونك اش غيعطينا هي اش هي ا في بوين او كاري، قولي موان ا في بوين او كاري اي. يعني الا جمعنا هاد المكونات هادي كلشي، يعني هاد البارتي مع هاد البارتي مع هاد البارتي، غنلقاو لاكسيليراسيون. يعني الوغ expérience de l'accélération de l'entraînement ديال M هو اش؟ l'accélération de l'entraînement ديال M هو h دو بوين h دو بوين et t plus a في دو بوين v moins a في بوين au carré i. دونك انا لقيت l'accélération de l'entraînement. نكتبوا l'accélération de l'entraînement حتى هو هنايا. انا الطريقه باش كنخدم وهي احسن حاجه ديرها، حتى الا كنتي في اكزام شد الورقه الوسخ، اي نتيجه وصلتي لها كتبها. بهذيك الطريقه كتسهل عليك الخدمه، ما تبقاش تلفان بين العلاقات. دونك هي نسيت هنايا كا نسيت كا 0 كا 0. ميمكنش يكون متجه اصلا بلا مبرنا. يعني كا 0 بلس a في دو بوين v moins a في بوين au carré، عفوا في بوين au carré i. مزيان. دونك حنايا غنمشيو نشوفو l'accélération Coriolis. إذا l'accélération Coriolis ديال M d'après le cours. اش كيقول لنا في الكور؟ يعني d'après le cours l'accélération Coriolis ديال M اشنا هو في الكور؟ هو اش؟ هو 2 اوميغا
ديال R par rapport à R يعني 0 يعني repère relatif par rapport au repère absolu vectoriel V ديال R M. دونك هنا غنجي نديرو التعويض يعني في الكور هادشي اللي كاين عندنا هي 2 في بوين كا 0. وشنا هي الفيتاس غولاتيف؟ نرجعو تاني فين هي الفيتاس غولاتيف؟ الفيتاس غولاتيف هي هادي دونك هي ا تيتا بوين في. نجيو نشوفو هي اش هي 2 ا تيتا بوين كا 0 فيكتوريال في. واش قلنا؟ طبعا هادي في ماشي تيتا في. دونك هي اش حنا عندنا اي كتمشي لعند في كتمشي عند كا مادام انه ديريكت يعني نسمع بالراه عندنا واحد لاباز ديريكت كنكتبوا هاد القاعده عندنا قلنا كا 0 غادي عند في هي موان دونك هادشي غيجينا هي موان اي يعني موان 2 ا تيتا بوين في بوين اي. هذا هو لاكسيليراسيون كوريوليس ديال ام. نكتبوه لاكسيليراسيون كوريوليس ديال ام ما هو الا موان 2 ا في بوين تيتا بوين اي. قالك في السؤال ديجا قالنا ديدوير لاكسيليراسيون ابسولي. اذا لاكسيليراسيون absolue par définition كي قلنا l'accélération absolue ديال m هي l'accélération relative ديال m plus l'accélération dans l'entraînement ديال m plus accélération Coriolis de m. انا غنجبد الورقه اللي كاينه عندي هنايا هنا هو لاكسيليراسيون ريلاتيف ها هو لاكسيليراسيون اونطرونمون ها هو لاكسيليراسيون كوريوليس ها هو غنجمع هادشي وهذاك هو لاكسيليراسيون واش كنقلب هنا لاكسيليراسيون ريلاتيف هو A puis de point V moins A في تيتا بوين au carré I هذا عاوتاني هو H de point T K 0 plus A في de point V moins A في point au carré I. ثم آخر حاجة هو l'accélération Coriolis moins de A تيتا بوين في بوين إي. يعني هنايا واش غنديرو فين ما كاينه إي مع إي نجمعها وهنايا في أصلا عندنا وحدة. المهم غنعمل بأ حتى هي نعمل بموان أ موان أ موان أ هي تيتا بوين أو كاري بلوس في بوين أو كاري هنايا تاني مع الموان غتكون عندنا هي بلوس دو ا عفوا دو تيتا بوين في بوين زعما انني معمله با بلوس هادي نعمل عاوتاني با تيتا دو بوين بلوس في دو بوين في. بقات عندنا اش دو بوين لي تي كا 0. فاش كنلاحظوا هنايا شنو هي هادي كتكتب على شكل a au carré plus b au carré plus 2ab. وهادي شنو هي؟ هادي ما هي الا a plus b le tout au carré. دونك غيولي عندنا l'accélération absolue de m هو h هو moins a تيتا بوين بلس في بوين
لو تو او كاري يو، عفوا انا نسيت يو، كنت نعمل يعني انا كنجمع دوك اللي فيهم اي بوحدهم، بلوس ا عامل تيتا دو بوان بلوس في دو بوان في بلوس اش دو بوان لي تي كا 0. هذا هو لاكسيليراسيون ابسولي. نكتبو هنايا لاكسيليراسيون ابسولي دو ام هي موان ا تيتا دو بوان، لا تيتا بوان عفوا، تيتا بوان بلوس في بوان le tout au carré i plus a θ 2 points plus phi 2 points v plus h 2 points li t k0. باش ما نطول عليكم في هاد ليكزام، يعني غنكملوا لي كيسيون الجايه ان شاء الله في فيديو اخر. بون شانس.